الظهور الاعلامي اللي هو انا مقصرة فيه برشا. انت تعرف توا حتى كي تبدا ليك ممثل، لك معناتها لك مغني، لك ممثل، حتى شيء، تنجم تكون مشهور، معناها c'est très facile توا بمواقع الاتصال الاجتماعي، معناها السوشيال ميديا، تنجم تكون قاعد في الدار. علاش فاطمه، رغم المشاركاتك الكبيرة ولكن الشهرة مازالت؟ هاني سبقتك وقلت لك معناها انا مش منتشرة اعلاميا ياسر، مقصره، وهذا اختيار، ماهوش معناتها يكلموني، مش لازم نقول لك شنو les plateaux كل تعرف، mais ما نعرفش ما ان شاء الله.